بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لكل الأحفاريين والأحفاريات داخل وخارج أرض الوطن. حلقة أخرى من حلقات صوت المواطن. هذه الحلقة غادي نتحدثوا على الترحال السياسي وشراء الدماء، لأن أحفار ما بقيناش فاهمين والو. كل نهار نسمعوا أن مرشح ولا مرشحة بلون وغدا ليه يتحول لحزب آخر. ونعطيكم مثال ديال المستشارة ديال الجماعة، كل نهار تنقل الحزب، وكل نهار تقولنا مرة تراكتور، مرة حمامة، مرة حصان، مرة نجبروا ضفدعة، مرة فراشة، وما راناش عارفين فين توصل القضية. هذا استهتار بالمواطنين وبالثقة ديال المواطن، لأن المستشار الجماعي لولا ثقة المواطن وعطاه الصوت ديالو لما كان في الجماعة. يعني المواطن ديال الدائرة هو اللي عنده الحق، وخصو يكون عنده الحق أنه يعرف المرشح ديالو لمن عليه ينتمي واش مبرمج عنده إلى آخره. ولات اللعبة السياسية بحال تبرهش في أحفار البهلوانات وأسواق السوق إلى آخره. وشتا هاد الضحك اللي راهم يضحكوا علينا كإعلاميين وكجمعويين وكمواطنين. علاش هاد الأحزاب ما بغاش تعطينا المرشحين ديالها رسميا؟ واش هو تلاعب بالضمير ديال المواطنين؟ واش هو لعبة ديال البوكر راهم يلعبوها بنا، ولا شيء آخر لا نعرفه وما عندناش المصطلح ديالو؟ منطقيا الحزب إلا دار مرشح ولا مرشحة خصو يكون عنده برامج ديالو، خص يكون هذاك المرشح كاين في الهيئة الحزبية ديالو، الهيئة النسوية ولا الهيئة الشبابية إلى آخره. كيف لك أوروبا أحيانا نقولوا علاش أوروبا مريقلة، علاش طبقوا فيها القوانين، علاش عايشين كمواطنين ونطبقوها على الواقع المغربي. شوفوا أن المواطن هو اللي ضايع. المواطن بحال شي واحد كامبو يتلعبوا به كما بغا. هذه من جهة أخرى. الترحال السياسي هو اللي خلى الأحزاب السياسية تشري الضمائر ديال المواطن. أنا نتساءل، هذا المواطن بين غادي يبيع روحه ب100 درهم واش غادي ينتظر من هذا المرشح ولا من هذا الرئيس يقدم المدينة؟ منطقيا أنا غادي نفكر إلا بعت روحي ب100 درهم لهذاك السيد، هذاك السيد بين غادي يطلع البلدية واش تسنى غادي يعد لك الواد الحار؟ راك تسناه يجيب لك مستشفى محلي كما راه طالب به الساكنة، راك تسناه يعد لك الكهرباء، راك تسناه يدير لك فرصة ديال الشغل، راك تسناه يعطيك حقك؟ امبوسيبل. نهار اللي غادي تمشي عنده يقول لك تا شريت انا ب100 درهم بها في راسك، دور معايا ولا لا ما دي ورقه. وهذا منطقي كذلك، لان مادام تبعت روحك انت تجي دير الرخصه ديال البناء ولا شي وثيقه خصك تخلصو، لانه هو خلصك في الاول، خصك عاد تخلصو في الثاني. لهذا غريب امر هاد السياسيين في أحفاد يتحدثون في المقاهي ويقولوا حنا غادي نحاربوا الفساد، غادي نحاربوا الناس الفاسدين. وهذا سؤال مطروح. المواطن الأحفيري كيفاش راه يشوف على المستشارين اللي مشاو للمحاكم على الفساد الانتخابي؟ واش غادي يعطيهم ثقه اخرى باش يزيدوا يفسدوا الانتخابات، ولا غادي نغيروا الوجوه؟ وغالب الظن على استطلاع الراي ديال أحفاد بريس على الاراء ديال المواطنين اللي تلاقيناهم، على اراء الشخصيات السياسيه والجمعويه، الجميع يقول ان نفس الاشخاص غادي يوليو. وهذه حتى هي لعبه سياسيه باش المواطن يفقد ثقه وما يصوتش على واحد اخر. انا اقول للمواطن الاحفادي، الا كانت فيكم شويه الرجله وباقيين حنا ولاد احفاد رجال، خصنا نغيروا، خصنا ما نبيعوش روحنا 100 درهم ولا 200 درهم. اللي كان بشي حزب وترحل نمتنع على التصويت ديالو، نقاطعوه، لان هذا تلاعب داخل في فساد انتخابي. كيفاش انت في حزب وفي 24 ساعه تولي الحزب و24 تولي الحزب؟ غريب هذا الامر. هذا استهتار الثقه ديال المواطنين. واش هاد المستشارين ما بغاوش يعيقوا بروحهم؟ ما بغاوش كاع يفيقوا بروحهم؟ وصحابكم الناس ديال احفر راهم كوان شياه تشريهم ب 200 دولار في السوق، حشومه وعار. هاد الحلقه انا بغيت نخليها هكا باش نوعي المواطن الاحفيري، لان المواطن الاحفيري هو القاعده ديال الديمقراطيه في المدينه. اذا المواطن الاحفيري تشرى
راه عرف بان 6 سنوات اخرى غادي تمشي لها احفير وغادي ندبوا ونبقاو نكتبوا في المواقع الاحفيريه شوفوا الحاله المزريه للاحفير. اعجبني احد التدخلات ديال احد القراء في احد المواقع الاحفيريه، تحدث وقال واش هي الحلول اللي خص تكون في احفير. انا ساجيبك. الحل اولا ان الحزب السياسي اللي غادي يقدم المرشحين ديالو يعطينا برنامج واقعي، برنامج ديال الحلول البطاله، برنامج ديال الحلول ديال هاد الناس اللي خدموا في الطرابندو تريدت عليهم الطرابندو. واش الحل اللي خصنا نديروه له؟ الحل ديال الارامل، الحل ديال الليبون ديال البلديه اللي الناس غاديها وديرها في جيبها. هاد المساكين شكون اللي واش كاين ميزانيه خاصه في البلديه باش تمول الفقراء؟ خص المحاسبه ديال المستشارين الحاليين، لان انا اعرف ان بعض المستشارين يدخلوا بالعناميكا وخرجوا بالطوموبيلات وباللواطه ويحسبوا روحهم مناضلين ويقولوا لنا نتوما بلطجه. حنا الا بغيت تعتبرنا بلطجه حنا رانا ضدك، حنا ضد الفساد، ضد السيد اللي يدخل البلديه باش يقتات بها ويدير لها باس. انا اتساءل، والسؤال للمواطن الاحفيري، تعرفوا المرشحين ديالكم؟ شوفوا المرشح شحال كانت عنده في جيبو بيدخل البلديه وتحاسبوا معاه من يخرج البلديه شحال باقي، شحال داب بيدو ديال ليسانس، شحال استغل الماتريال ديال البلديه، كاميونات، تراكس، شحال بوثيقه خرجت مزوره من المدينه بالبلديه، شحال بواحد داب الزوق خارج باسم البلديه، شحال بواحد كلا وشرب في ايروفيل، شحال بواحد ركب الطياره بسميه البلديه، شحال بواحد دا الطوموبيل ديال البلديه ومشى، كان اللي رحل بها القش ديالو، كان اللي مشى شرا البصله ومطيشه بالسوق، كان اللي مشي راه يدوخ راسو في السعيديه بالطوموبيل ديال البلديه، كثيرا وكثيرا. اما اللمبات ديال الشوارع فاقول لكم ان المرشحين يتلعبوا بها، اللي تتقرب الانتخابات يقول لك ضوي عليا هاد الزنقه، ماشي غادي تضوي الزنقه، غادي تضوي عليها باش ينجح في الانتخابات. الدراهم هي اللي لعبت في راهم يقولوا لنا حنا ناجحين ونشريكم بالفلوس. واش ترضوا ولاد احفير انتم يقول لكم نشريكم بالفلوس؟ واش يرضى شي مواطن احفيري يبيع لهم 50 درهم بحال الدجاجه؟ حتى الدجاجه راه يدير 3000 اخوتي. حشومه وعار غادي يخليو هاد المرشحين يتهمونا بهاد الاتهامات الخطيره، ويقول لك راني ناجح وبين تسقسيه يقول لك نشري زنقه وراني ناجح، طردق وموت وماشي شغلي فيك. عار ان الجاليه من تدخل لحفير تشوف احفير ولات بهذه الدرجه، عايشين في مدن حضاريه كبيره في فرنسا، شايفين القانون، شايفين ان المدن تطورت وجاو جبروا احفير ولات اللور ولات احفاري وسخ. لهذا باش نختتم الحلقه ما نطولش عليكم، غادي ننصحكم بان هناك سماسره ديال الانتخابات، من شي واحد يكون نزيه احدى الضوائر يدخلوا له لافامي ديالو ولا يدخلوا له جارو ولا يدخلوا له الصديق ديالو باش يهرسوه باش ينجح واحد فاسد. وهذه اللعبه معروفه، نبقاو نمشيو لشي دائره نجبروا شي واحد نازيه باغي ينجح ندخلوا له 3 ولا 4 ديال الناس يهرسوه باش هذاك اللي يشري 50 ولا 60 صوت ينجح وتبقى احفر على حالها. لهذا انصح الجميع انهم يبعدوا عن المال الحرام، انهم يبعدوا انهم يبيعوا روحهم، لان هناك فكره دخلت العقليه ديال المواطن ان المرشح يقول لك ما دار والو، اللهم نقبض 20,000 ولا والو. والى حلقه اخرى من حلقات صوت المواطن، والسلام عليكم ورحمه الله.